السلام عليكم، ارحبوا يا مرحبا، والله مسهلا. ايش رايكم بعلم الهلال؟ شقرديه جايني هديه. لو عندي علم النصر حطيته، او الاتحاد او الشباب والاهلي كلهم عينين في راس. لكن اخواني في الله، صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على محمد. السؤال: هل الهلال والاتحاد جميع الانديه اعظم في قلوبنا ام الله عز وجل؟ الله صح؟ اي الله. لكن الحديث عن النبي عليه الصلاه والسلام، صلوا عليه: ان الله لا ينظر الى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. هذا اللي ينظر الله عز وجل إليه. يعني إذا جاء وقت الصلاة، هل نقوم ونخلي المباراة لايف ونروح نصلي ونرجع؟ لايف مباشر الصلاة. طيب أمر الله: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا واركعوا مع الراكعين. يقول عز وجل: جماعة، ما نفرط في الجماعة وفي وقت الصلاة عشان مباراة. ولا أقوم أخلي كرسي في المدرجات وأروح للصلاة؟ قم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. الصلاة أعظم أمر بعد التوحيد. يجب أن نحافظ على الصلاة في وقتها ولا نفرط في الجماعة عشان الأندية. يا أخواني في الله، ننتبه، هذا أمر الله، أمر الله، نعظم أمر الله فوق كل شيء. يا أخواني في الله، الأمر الآخر: نحب ونبغض من أجل الله وفي الله. ما نحب فلان عشان هلالي ونبغض فلان عشان نصراوي. لا يا أخواني في الله، ننتبه، ترى هذه المسألة خطيرة. إنما المؤمنون إخوة. وبعض من الإخوان ما يسلمون على بعض عشان هذا هلالي وهذا نصراوي وهذا اتحادي وهذا أهلاوي. ليه؟ وبعضهم يسبون بعض ويشتمون بعض ويقذفون بعض ويلعنون بعض. النبي عليه الصلاة والسلام، صلوا عليه، يقول: المؤمن دمه وماله وعرضه حرام. حتى اللاعبين سبوا لعن شتم، ترى ما يجوز، هذه غيبة حتى. ولا يغتب بعضكم بعضا. ننتبه يا أخوان، المسألة خطيرة، من مسألة تشجيع بس صارت تعصب، صارت تفرقة. ننتبه، تكفون يا أخواني في الله. الله يجزاكم خير ويدخلكم الجنة من أبوابها الثمانية، تنادون قولوا آمين، ويرزقكم الفردوس الأعلى أنتم ووالديكم، قولوا آمين. ننتبه من التعصب. إن كان من حق في هذا المقطع فمن الله وحده، وإن كان من باطل فمني ومن الشيطان. إذا في المقطع شيء فيه فائدة انشروه، وإذا ما فيه فائدة ديليت.